أهلاً بكم في دقيقة مع آية. اليوم حنعمل فخود دجاج رضوى بالطريقة الصينية. حقيقة طريقتها مرة سهلة، حنتبلها وندخلها الفرن حوالي نص ساعة تكون جاهزة ومقمرة، وكمان عشان حنحط فيها عسل حتكون كده شوية دبقة. إن شاء الله حتعجبكم. خليني أعرفكم بالمكونات الموجودة عندنا. عندنا صويا صوص السائل المالح، ما هو الحلو الثقيل، لأنه عندنا عسل حيوازن الصويا صوص، وعندنا سمسم محمص، وسيقان دجاج رضوى الطازجة، وعندنا توم وزنجبيل مفروم، بصل أخضر للتزيين. خلونا نبدأ نخلط كل الصوص مع بعضه. هنحط الصويا صوص وهنحط العسل فوقه. الصويا صوص معروف إنه مرة مالح، فلازم دايما تكسروه بسكر، بعسل، بسكر بني، عشان ما يكون الأكل عندكم مالحة كثير. وطبعا حنضيف الثوم والزنجبيل المفروم. أهم حاجة أنا عندي في دي الوصفة الزنجبيل، لأنه هو اللي حيدي كل النكهة. وهنحط تقريبا ملعقتين سمسم، وهنقلب كل الصوص مع بعض. الحلو في دجاج رضوى إنه التغليف حقه بيحافظ إنه يخلي الدجاج طازج لفترة أطول، فجدا ممتاز لما تشتروه. نتأكد إنها تغطست في التتبيلة اللي عندنا. هتأكد إنه كل الفخود اتغطت مرة كويس بالتتبيلة اللي عندنا. وزي ما قلت لكم تقدروا تحطوها من نص ساعة إلى وقت أطول في الثلاجة. إحنا حنسويها على طول، زي إذا كنتم مستعجلين زينا حتسووها على طول. فهنرصها في الصينية. وكمان مرة صحية هذا الفخود، زي ما انتم شايفين ما فيها دهون. خلاص دحين حندخلها الفرن حوالي نص ساعة إلى ما تتقمر، وممكن نقلبها على الجهة الثانية في نص الوقت عشان نضمن إنه كل الدجاجة اتقمرت معانا. أكيد صارت فخود الدجاجة الصينية جاهزة، لأنه ريحتها طالعة مرة حلوة. شايفين كيف أخذت لون رائع واتقمرت. بس زي ما قلت لكم وهي في نص ما بتستوي حاولوا تقلبوها على الجهة الثانية. حنشيلها نحطها في الطبق. ودحين حنحط عليها بصل أخضر عشان يديها فريشنس. وكده صارت معانا سيقان الدجاج الصينية جاهزة. حقيقي لازم تجربوها وما أخذت مننا أي وقت. ونشوفكم في حلقة جديدة بكرة.